الخير عليكم صحة فطوركم ان شاء الله راكم بيان وان شاء الله جوزتوا ان très bon week-end et vous avez bien profité. كما قلتي لنا ليتيسيا صحة فطوركم مشاهدينا ومرحبا بكم اليوم معنا في عدد جديد من برنامجكم رمضان دي زاد. كما ولفنا لكم اشاك فوا نهضر لكم على ان سوجي اللي راهو داير حاله في رمضان بصح جبنا بهاد لي دو جور ما راناش نهضروا على لي سوجي اللي صح. على بالكم بلي حنا نجيبوا لكم غير لاكtualité وحنا واش نعيشوا في نوتر في كوتيديان واش نشوفوا واش يصرالنا اوسي نجو نحكوا لكم على كاع واش يصرالنا فوالا كما قلت لكم. يعني الشيء لو داير حاله في هذا رمضان على كل حال تو طولون دو لاني يكون داير حاله بصح في رمضان يزيد هو الحوادث المرور اللي راهم يصراو في هذا الشهر الفضيل. Si tu as remarqué Camélia بليك ماشي غير حنا اللي رماركيناهم نورمالمون ميم يا دي ستاتيستيك كي اون ايتي في بليك الحوادث المرور كيفاش يصراو في هذيك 1 اور قبل الفطور و 1 اور مول الفطور. 1 اور قبل الفطور نفهموها نقول لك كاع حابين تروحوا تفطروا الفطور واش يسحقوا يديروا يروحوا يشوفوا لي بروغرام اللي تمدهم لهم كامل. non نحصلوش فيا كمان انا دائما نعطيكم دي بروغرام يبداو 23h 22h تما عندكم الوقت تاكلوا تشوفوا لا تيلي وتشوفوا بالك وتروحوا بعقلكم فوالا. دونك حنايا نهضروا على الحوادث اللي راهم يصراو سورتو قبل المغرب بشويه ساشون كو باردون كامي بصح الدوله الجزائريه المؤسسات داروا هذوك مطاعم الرحمه اللي ميم كي ندوزو قدام باراج تاع لا بوليس فوالا جالي ندير قريب لا بوليس لا جاندارميري غير يدن ولا يجي حايدن بشويه يحبسوهم كيما شتي لا ديرنيير فوا لا فيديو اللي شفناها سور فيسبوك واحد دار لايف في واحد لا سيركولاسيون تاع لا جاندارميري بون يعطيهم الصحه درك والشرطه ديالنا يحبسوهم يقولوا لهم ستاسيوني وميم لو كان الناس يكونوا حابين يروحوا يقولوا لهم نون فو ستاسيوني وكسروا رمضانكم معنا. انا جي في عفسه واحده اخرى البارح كي جيت داخله للدار كي خرجنا منها كي لحقت الباينام لقيت فيك هضرنا البارح على لي بتي زونفون كانت مبادره من عند اطفال صغار حاطين طويبله صغيره ويعمروا فيها البن وحاطين شويه تمر بور لي جون كي باس باسكو كان الاذان كان المغرب اذن. انتي شربتي معاهم سيغ؟ لا والله غير ما شربتش والله ما شربت كنت قريبه للدار. مشاهدينا بارابور لهاد الشيء لهاد لي زاكسيدون كامل نوتر كوليغ مهدي فرح راح للشوارع الجزائريه وعطانا راي الجزائريين ولي جابلنا كلكو سونور فوالا نخليكم تسمعوهم. قبل المغرب مهابل وما يضروا في روحهم. نتكلم لك بفرنساويه شويه باسكو quand on roule vite on n'arrive pas forcément plus vite. انا والله ما نحب نجري بصح لي جون دو ماتن كيفاش لا فاسون دو كوندوير ديالهم ال توبليج باش تولي كيما هما ما يتقلقوش هذيك الساعه واعره بزاف فهمتني لازم يروحوا غير بالعقل برك. يا اخو واحد يرد بالو يا اخو خاطش لي زاكسيدون راهم ما يسمحوش يا اخو الحديد ما يسمحش. يعني واش نقدروا نقولوا لكم الناس اللي تكون اسكو شفتي هذاك لو بروميي مسيو واش قالنا الناس هادو مهابل اللي يسوقوا هكذا سي فري كون ا توندونس في لوطوروت نشوفوا الناس يسوقوا تري بيزارمون اي اوسي ماشي غير قبل المغرب. اسكو فوز افي رماركي قبل ما يدن الفجر واش داك انت لبرا قبل ما يأذن الفجر؟ انا في رمضان عندي خرج يا با كو سا شو الناس قبل ما يدن الفجر يقعدوا بون يبرين تو لور طون برا لا سواري برا ومن بعد غير يجي حيدن بشويه يبداو يجروا مي اوسي تما يكونوا حوادث كبار ما يكونوش غير الحوادث قبل المغرب. هذيك لا دام قالت لك لي جون دوجوردي هما يسوقوا هكذاك دونك حنا اوني اوبليجي نسوقوا هكذا. انا سكو جا دير سي كو دي فوا نلقاو دي جون اللي اي سون بوزي يسوقوا بالعقل ما يخرجهمش العقل سو ني با طول طون غير وصلوا غير لي ما كاش غير لي جون اللي يسوقوا بهاد لا فاصون دي فوا تصيبي واحد كبير يجري في لوطوروت ويدير حاله كونترير الكبار اللي جينيرالمون اللي يغرب بهم رمضان يقعد يجري ويدير في لي كوت فار ويكلاكسوني تو
اون انجستري جون. حوادث مرور كبيره بارابور للناس اللي دوك على بالكم لي ريزو سوسيو راهم دايرين حاله الناس كامل يسوقوا ويديروا لي ستوري ا كوز دي تيليفون الناس بوتيتر دي فوا ينساو روحهم يروحوا يبعثوا اون فيديو ولا يبعثوا نسخه كان ميساج يقولوا لك فيه اوكي à cause de ça يروح بالهم ويديروا ان اكسيدون. اه وي يا با بلو دانجورو سورتو دوكا وقت سناب وقت يحبوا كامل يسنابي واكسيتيرا. دونك ميم نتوما واذا راكو تسوقوا ولا راكو تشوفونا اون ديريكت حطوا التليفون وكي تلحقوا لدار شوفونا. لا ما تشوفوناش هكذا كوميم. قعدوا قاعده بيان. فوالا تكونوا بوزي قاعدين في دياركم ولا قاعدين في ان اندروا وين تقدروا تسمعونا تاني ماشي تروحوا وين كاين الحراج و Donc, مشاهدينا il faut faire très attention. Il faut faire très attention déjà que رمضان يكون واحد مدوخ صايم etc. ويزيد يشد الهاتف في يدو. لو مونك دو سومي تاني على بالنا بليك في رمضان الناس ما يرقدوش بكري وينوضوا بكري اللي يخدم واللي ما يخدمش. Tout dépend de la situation تاع العبد. Est-ce que ça a été prouvé scientifiquement بلي كعبد كي ما يرقدش يبرون لو فولون c'est l'équivalent تاع واحد راهو ivre au volant. Donc ça peut causer d'énormes accidents. بالك على روحكم وميم سي كسرتوا رمضان في الطريق سي با غراف. المهم تلحقوا لديوركم وتفطروا فو ميو دقيقه روطار ولا شهر في السبيطار سي صا. هذه اليوم سمعتها. دونك بالك على روحكم. En parlant de téléphone exactement. En parlant de téléphone. On a tendance كامل نستعملوا بزاف لي تليفون. دايوغ اذا كنتوا تشوفوا ميم حنا لي تليفون ديالنا راهم قدامنا. صح. دي كنخرجوا بروميير دي شوز اللي نشوفوا سي نوت تليفون. نوضوا الصباح واش كي تنوضي الصباح واش ديري؟ نشوف تليفون. راكو تشوفوا حتى لو كان ما كاين والو حتى بالك ما على بالك بلي ما حيلحقك والو لازم تشعل التليفون. وي تشوفوا يا لو كان بوفوار ساعه برك باش تشوف ساعه برك تشعل التليفون. اي اوسي حنايا عندنا طبيعه يعني كما يقول لك طبيعه ماشي مليحه هي نرقدوا التليفون معنا. alors que c'est très mauvais. C'est très mauvais. ما على باليش الا مالفين تشوفوا هذوك لي تليفون اللي ترتقوا قدام ماليهم اللي يكونوا اسكو تا ماركي اسكو تا ديجا فيو هذوك لي فوتو وي يترتقوا سورتو كي يكونوا فلاش كي يكونوا باسكو لي جون اون توندونس يقول لك نروح نرقد نبرونشي شارجور في تليفوني ونخليه يتشارجا بوندون 6 heures 7 heures نورمال. بالك انايا صارت لي اليوم hier j'étais très fatiguée حطيته في لابريز غير قدامي ورقدت كي نط مع صباح صبت التليفون سخون. سي با بيان تشارجي التليفون يعني il était très chaud mon téléphone ومن بعد جو me suis dit عباك جو me suis ressaisie قلت ايماجين ترتقلي. وي ما تزيدوش تشوفوا كامي معايا ما تزيدوش تشوفونا كاع لو كان صارت. لا باسكو انايا تانيك سكو جي ريماركي سي كو لي بارون اللي يقول لك انا بنتي ولا وليدي قلقني خليت له التليفون alors que vous savez pas que vos enfants ils peuvent faire une addiction aux écrans. يعني يولوا عندهم نقص في النظر لو سيرفو ديالهم يتقاس ويقدروا يديروا لكم ميم ان روتار في الهضره في لا كومبريهنسيون في المسيد. هذا كامل سي ان تروك سي لا تكنولوجي وما لازمش فو با اون ابوزي. يعني التليفون من غير حنايا نشوفوا حاجه مليحه بزاف alors que فيه بزاف les inconvénients. انا personnellement tellement que j'utilise mon téléphone ونشدو عندي j'ai tendance à le prendre comme ça. صح عباك ان سيغتان مومون تحسي شو صبعك تعوج صبعي تحفر. جي ان انا مازال ما تحفرش. انا معوقه تعود شويه. دونك لو كان نتوما تقعدوا شادين غير فو تليفون يخلص عليكم سون دوا. En tout cas, ce qu'il faut retenir, c'est que l'usage des téléphones se fait avec vraiment modération. Et ma chérie, le téléphone, même les écrans, la télévision ou la... حنا تقدروا تشوفونا. On s'en fout du téléphone. حنا شوفونا. فوالا يعني لو كان تشوفوا حاجات برك دي فوا مانيش الا ما بيش الا تصرى لكم تكونوا شادين لو تليفون ميم لو كان ما عندكم مع من تهضروا ما عندكم اوكان بروغرام تشوفوه تقعدي داخله خارجه في ريزو طالعين حابين سورتو سور فيسبوك. لو كانوا ما صح نطلعوا حنايا وما نديروا شويه ريجيم نشيانو. فوالا انا مسكين صبعي بدات له سبور نطلع نحبط فوالا alors que en plus تزيدي شغل تنقسيم هذوك لي كيلكو زور اللي عندك سورتو في رمضان لي كيلكو زور اللي عندك تاع النعاس.
وي باسكو مور السحور الناس كامل يحكموا التليفون ديالهم يقعدوا يطلعوا يحبطوا والناس كو جي روماركي سي كو الوقت مور الفطور مور السحور جو دير يجوز بالخف اليوم صح. ما حسيتش كامل كش رقدت كش نضت كش جيت ولا غير ماما مي بون هذا سي ان تروك دو كوتي مشاهدينا كيما ولفنا لكم نهضر لكم اشاك فوا على اون سبيسياليتي اليوم راح ندير بتي تور فوش الولايه مستغنم وعلاش خيرتينا مستغانم كامل مستغنم يعني كنت في لا ريداكسيون سقسيت مون كوليغ اللي هو مولاية مستغنم ونحيو كامل الناس مستغنم وي اوسي او باساج قلت له قول لي شنو هي لا سبيسياليتي شنو هي ديالكم السبيسياليتي تاعكم ومن بعد قال لي قلت له اي بان اون فا فيغ اون ريشيرش على هاد الماكله وي وكي قال لي يعني هي واسمها القوارط القوارط انا كي قالت لي القوارط قلت لها وشنو القوارط سي كوا هذا فوالا قلت له قال لي هو القوارط جو me suis dit القوارط كي دخلت شفت on a remarqué بليك سيتي ان ميلونج entre رشته وطعام en même temps نو نو سي با ان ميلونج سي يعني تشبه تشبه انتر الطعام والرشته باسكو جايه شغل جو ديغي لا ميم ماتيير je sais pas si ça se dit la même texture la même texture كيما تاع الرشته برك مقسمه جور تريده لا تريده كبيره هكا تريده كي تقولي لي مقسمه لا تريده هكا شغل كاري باغ كونطخ هذه شغل مقسمه شغل طعام داكور ما هي شغل جايه شغل الرشته وباش يديروها يديروها جينيرالمون بلا فيوند هاشي ولا يقدروا يديروها اوسي بلو بولي وديروا لها البيض انا كوتي سا جي في اون بتيت ريشيرش ولقيت بلي عندهم اون شوربه واسمها الشوربه مقطفه تاع مستغانم سي بيان الشوربه مقطفه هنايا نديروا الشوربه فريك هما يديروها فيرميسيل دونك فيرميسيل يعيطوا له المقطفه المقطفه اي بان ميم لي زالجيروا يعيطوا له مقطفه باسكو يفتلوه جو با سي سا سي كيما بيشوفوا المشاهدين ديالنا لي فوتو تاع شوي يديروا الشوربه وتاع هاد هذاك بوسيه القوارط سي صا لا هذه تاع لو فيرميسيل وي الفيرميسيل شغل يخدموه بيدهم بصح هنايا نشروه حنايا لا غالب شغل ولينا دابا كاسي لازم نشرو كلش malheureusement pour cela Camille اجتهدت très très bien وراح جبت لكم une petite vidéo اللي توري لكم les étapes تاع القوارط خلوكم تشوفوا يعني انايا هاد القوارط راني حابه ندوقهم ça a l'air d'être très bon حتى لو كان ما رحتش المستغانم راني حابه ندوق هاد القوارط ابري لو كان نقعدوا نتبعوك نتيا نديرو كامل لي ولايه je suis pour انا تشوفوا باش نديرو لي ولايه je suis عرضونا نجو كامل عندكم بصح نخليهم راهم يشوفوا في لا فيديو رانا نشوفوا في لي زيتاب اللي يديروا بها الكوارط ديزولي ما قدرناش نجيب لكم اون فيديو افيك لو سون واذا حبيتوا بوتيتر في لي بروشان ايبيزود نديروا لهم un petit écrit un petit récit je veux dire وين نكتبوا لكم لي زيتاب تاع هذيك لا ريسيت اي تو سا فوالا هكذا vous pourrez peut-être la réaliser على بالنا بلي كان نهضر لكم غير سطحيا على لي ريسيت مي حنا حبينا برك نلفتوا الانتباه تاع المشاهدين ديالنا بلي في لي ولايه اللي راهم بوتيتر قدامكم يا دي سبيسياليتي باش تجتهدوا وتبحثوا عليهم وبوتيتر ما نتوما ديروهم لولادكم في هذا رمضان اكزاكتومون مشاهدينا كيما على بالكم انايا جو سوي تري فورت في لو بروغرام سواري اليوم سيتم الافتتاح تاع لا سينماتيك دالجي مع مسيو سليم ماغار ضربوا دوره كيما على بالكم وانت تكوني تماك انا جو باسكو سي بلي كاميليا ديجا في ان انترفيو افيك مسيو سليم ماغار فوالا دونك جو في اسيي دو فير ان تور واذا كش ما كاين قولي لنا فوالا غدوه تزيد تقولنا تمنى بليزيور نقول لكم واش شفت الا ما شفتونيش غدوه عرفوا بلي ما رحتش واذا ما راحتش on va te faire la gueule ديروا لي لا gueule اليوم افون ما نختموها معكم راح درنا ان بوتي تور في لي ريزو سوسيو ولقينا اون فيديو تاع اون شانتوز اللي نورمالمون محبوبه بزاف مع الشعب الجزائري وين البريزونت انا تروفي سا تري درول اي تري سامباتيك دو سا بار وين دخلتنا لدارها وراتنا كومون elle prépare à manger مع بنتها سون بلو تاردير خلوكم تشوفوا لا فيديو
لي خوتنا في المغرب مغاربه، خوتنا لي زالجيريان اللي في اوروبا ولي زيميغري خوتنا اللي راهم متغربين. نقول لكم صحه رمضانكم وتصوموا بالصحه والهنا ان شاء الله. روح تفطر، روح مرحبا بك خويا. انا نبغي الحباب في رمضان، نبغي اللمه ونبغي الطابله ونبغي اللي تاكله يد ياكلوا 10. روح ناكلوا اللي كتبه ربي. صحة رمضانك شابة وردة et merci pour هاد la vidéo اللي درتينا. C'est très drôle et très gentil de ta part surtout d'afficher ça sur les réseaux. Exactement. Donc مشاهدينا كيما على بالكم حنايا chaque épisode نديروا لكم une petite minute بقالات. اللي البارح ما خلاتنيش ندير زوج، الوغ روحوا قولوا لها بليك لا بروشين فوا لازم نديروا زوج. خلاص اليوم نديروا لكم زوج. هيا ثلاثة. صح لنا اللي ننوي. بيان سور. نمد لك انت تقراي واذا حبيتي كاع. انا جو برون الالفابي. انا مشاهدينا اللي راكم في الدار كامي وانتوما احقدوا ونووا وان شاء الله تكون في الخير. اني جو تريشي واقيلا. انا اللي ناخذ نورمالمون. دي روحي. Allez, vas-y, je prends. Pour toutes les personnes اللي بدا اسمهم بالدي. راكي tu triches على حسب الشوفة. عقدتي. داكور كاميرا هي تعقد دونك نستناوها 30 خلاص عقدت. نويتي؟ نويت. الوغ البقالة تقول ياك نسر ما يتربى حتى الديب ما يتعاشر، العبد المليح عاد يتخبى واللي قبيح يولي ظاهر. مالوغوزمون انا عايشين مع دي جون اللي عاملين هكا. نزيد واحدة أخرى؟ نزيد واحدة أخرى ويش؟ عجبها الحال اليوم كاميليا؟ لا عجبني الحال. الوغ تزيدي تعقدي؟ أنا عاقدة. ما دينا لهمش اون لاتر. وي. لو بي بوعلام بايا بشير بايا هذا مكان اللي ملي عليه واسمكم بالبي نتوما البقاله ليكم. الوغ البقاله تقول حبط لوسط البحر سبطر من يغلي رفدتو بيدي اليمنى وحطيته في حجري خرج ملك قال لي فرج ربي ونشوف وجه ربي ونشوف وجه نبي العربي. تقدري تعاوديها ما فهمتش كامل. هكذا ديري لي. والله ما قلت لك حبط لوسط البحر سبطر من يغلي رفدتو بيدي اليمنى وحطيته في حجري خرج لي ملك قال لي فرج ربي ونشوف وجه نبي العربي. ان شاء الله يا ربي. دونك مشاهدينا كما على بالكم حنا ما نحبوش نخلوكم وان شاء الله ما كناش تقال عليكم وسي. وصلنا الى ختم هذه الحلقه. ما بقى لنا غير نقول لكم صحه سحوركم اي ا تري فيت ان شاء الله. او ريفوار. ا بيانتو. صحه سحوركم.